إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة، فعليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، يقول تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أحبتي، عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رجل جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال رسول الله: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. فكيف تزهد في هذه الدنيا عشان يحبك الله عز وجل؟ هذه الدنيا علينا أن نعلم أنها دار عمل ودار ممر، وليست دار مستقر، لنعلم علم يقين. وإذا علمنا أن هذه الدنيا لا خير فيها، وأننا فيها ضيوف، وأننا راحلون أيام قلائل على ظهر هذه الأرض وسنرحل، إذا علمنا سنزهد في هذه الدنيا. ولكن يا أحبتي، هل في هذه الدنيا أحد عاش 500 سنة؟ أقل عمر يمكن، أكثر عمر 100 سنة، 150 تقريبا. فيا أحبتي، علينا أن نعلم هذه الدنيا أن أعمارنا قصيرة وأعمارنا محدودة ومكتوبة، ولكن نزهد في هذه الدنيا كي يحبنا الله عز وجل. نترك ما حرم الله، ونترك كل شيء في هذه الدنيا، نتركها لوجه الله عز وجل، ونزهد ونتركها، ونعلم أن هذه الدنيا دار ممر، ونعلم أننا في هذه الدنيا سنغادرها شئنا أم أبينا. ولكن أحبتي، علينا أن نعلم أن هذه الدنيا فيها من الملذات والشهوات والفتن المحرمة، الشهوات المحرمة والذنوب المعاصي، ولا نكن نحذرها ونترك لوجه الله عز وجل. لا خوف من أحد من الناس، إنما خوف من الله عز وجل. ونزهد في هذه الدنيا، نجعل همنا الآخرة، لا نجعل همنا الدنيا، نجعل همنا الآخرة. فإذا جعلت الآخرة أمام نصب عينيك وجعلت همك الأول والأخير فقد عملت لها. ونتزود من هذه الدنيا بالأعمال الصالحة. ولا شك أيها أحبتي أنه في هذه الدنيا لا يمنع أن نستمتع بما أباح الله لنا من المباحات، ولكن أحبتي، علينا أن هذه الدنيا نعلم أنها قصيرة، وأن هذه الدنيا دار عمل، وأننا على ظهر هذه الأرض أيام قلائل وسنغادرها. ولكن أحبتي، إذا زهدت في هذه الدنيا يحبك الله عز وجل. ولكن اعمل قبل موتك، اعمل قبل أن تلقى الله عز وجل. اعمل صالحا تلقاه، واعمل سيئا تلقاه. فأنصحك بأن تعمل صالحا، فوالله لن يضيع الله أجر من أحسن عمل. إذا زهدت فيما عند الناس تركت شيء، لا تريد منهم مالا وتترك لوجه الله، ولا تريد من الناس مصلحة. يقول الناس هذا يريد مصلحة ويريد من وراء مال، لا. اترك شيئا عند الناس يحبك الناس، شيء عند الناس
اتركه من مال، من أي شيء تريده من هذه الدنيا يحبك الناس. فاجعل همك الأول والأخير هو كيف أن تلقى الله عز وجل وهو راض عنك. أهم شيء في هذه الدنيا أن تعلم أنك ستقف بين يديه، وتعلم أنك في هذه الدنيا سترحل عن قريب، ولكن لنعد العدة أحبتي ولنستعد للقاء الله عز وجل. فمن أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. أسأل الله بمنه وكرمه. اللهم يا حي قيوم رب الأرض والسماء، اللهم اغفر لنا أجمعين، اللهم ارحمنا أجمعين، لا إله إلا أنت سبحانك إنكم لمن الظالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.